القيثارة تي في اف ام، صوت الوطن والمواطن. إذاعة القيثارة تكريت تقدم يا اهل الكاس والعباس رفعت راس برنامج ملعب القيثارة. يا اهل الكاس والعباس رفعت راس. برنامج ملعب القيثارة من إعداد وتقديم كابتن علي. يا اهل الكاس شعبكم لا تحرمونه، شعبكم لا تحرمونه، كون الكاس وياكم تجيبونه، وياكم تجيبونه. أول يا اهل الكاس شعبكم لا تحرمونه، شعبكم لا تحرمونه. مستمعينا ومتابعينا في كل مكان، جمهورنا الرياضي الكريم، أطيب الله صباحكم بكل خير ومحبة. موعدنا يتجدد معكم في حلقة جديدة من حلقات برنامجكم الرياضي الأسبوعي ملعب القيثارة، محاور متعددة في غاية الأهمية، فكونوا معنا. لا تعاندون لو لعب، التعب ما يعرف تعب، بركان نازل وغضب هذا العراقي، هذا العراقي الغيرة ويدم مشت، سمعوها أمها الهلت، الفرق يما استسلمت، هذا العراقي، هذا العراقي يبني الحضارة والعلم، من يلعب يرجف الخصم، واحدهم يعدل زلم، هذا العراقي. هذا العراقي. هذا العراقي. هذا العراقي. ابن سمر واكل بالحرب والشده صمد. عدنا لكم بعد هذا الفاصل الأول. أنتم تستمعون تشاهدون إلى برنامج ملعب القيثارة من خلال الموجة 94.1 وكذلك عبر خدمة البث المباشر. وإلى سؤال حلقة هذا اليوم. سؤال حلقة برنامج ملعب القيثارة: من هو اللاعب العراقي الوحيد الذي شارك وأحرز هدف في دوري أبطال أوروبا؟ هواتف حلقة هذا اليوم ستكون مهيئة لاستقبال آرائكم ومشاركاتكم من خلال الاتصال عبر الأرقام التالية. للاتصال المباشر أساسيال 077 355 12199، وأيضا عبر الرسائل القصيرة 077 355 12188. يلا يا ابو الغيره شدها، يلا ابو الغيره شدها، فرحها لنا وناسنا، رايتها لك صعدها، وكن رفعت راسنا، تعبانين فرحنا فدوى يا بطل، مجروحين والفرح ينبابك وصار، تعبانين فرحنا فدوى يا بطل، اليوم ترفع كاسنا، فرحها لنا وناسنا، يلا ابو الغيره شدها، يلا يا ابو الغيره شدها، فرحها لنا وناسنا، فرحها لنا وناسنا. كل الحب والاعتزاز والتقدير إلى جميع من يستمع ويشاهد إلى برنامج ملعب القيثارة من خلال الموجة 94.1 وكذلك عبر خدمة البث المباشر. والأولى محاور حلقة هذا اليوم التي سوف تكون مخصصة عن نادي صلاح الدين الرياضي الذي واصل تحضيراته اليومية على ملعبه بمدينة تكريت استعدادا لخوض غمار دوري المحافظة الذي من المؤمل أن ينطلق في 15 من الشهر الحالي. للحديث أكثر عن هذا الموضوع أرحب معي بضيف حلقة هذا اليوم لاعب نادي صلاح الدين
ونجل الحكم الدولي السابق سند رعد سليم. أهلا وسهلا بك ضيفا عزيزا مكرما في حلقة هذا اليوم. أشكرك. أولا بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا لك كابتن علي على دعوتكم إلى قناتكم إلى إذاعتكم المحترمة، وإن شاء الله تكون الحلقة مميزة يستفاد منها جمهور نادي صلاح الدين الحبيب. قبل أن نخوض بالتفاصيل عن نادي صلاح الدين الرياضي، وأنت طالما اليوم أول ظهور إعلامي لك، نبدأ بالبطاقة الشخصية. الاسم سند رعد سليم، مواليد 1990، لاعب كرة قدم، خريج إعدادية، مثلت العديد من الأندية منها نادي السماوة، نادي الجيش، الشرطة. قبل أن نخوض بموضوع الأندية وتفاصيل يعني مشوارك مع الأندية في عموم العراق، نبدأ بموضوع كل لاعب له بدايات، يعني سواء مع فرق الشعبية أو مع أندية معينة. بداياتك كانت فرق شعبية أم مع أندية؟ لا والله، أول أنا بديت مع فئة الشباب. أي نادي كان؟ كان نادي الكرخ. نعم. من بعدها نادي الشرطة. نعم. ومن بعدها يعني تدرجت تدريجيا إلى دوري الدرجة الأولى، بعدها دوري التأهيلي، ومن بعدها إلى دوري النخبة. كانت في أي عام يعني بدايتك مع نادي الكرخ، أشبال الكرخ؟ كانت مع شباب الكرخ في شباب عام الكرخ 2004 2005. يعني بعدها كانت في أي محطة؟ يعني المحطة الأولى يمكن أعتقد. يعني كانت المحطة الأولى مع نادي الكرخ للشباب. أي نعم. يعني بعدها إلى أي نادي كانت المحطة الأخرى الأبرز؟ كانت الأبرز الشباب نادي الشرطة في عام 2005 2006. إن شاء الله أتمنى لك التوفيق جميع مشوار حياتك. وأيضا لدينا اتصال نقول ألو. الو السلام عليكم. وعليكم السلام والرحمة والبركات. علي. أهلا وسهلا بك يا أخي. وياك علاء الزبيدي. أهلا وسهلا يا أخ علاء الناطق الإعلامي لنادي صلاح الدين الرياضي، أشرقت وأنورت. أهلا وسهلا، تحياتي لك وتحياتي ضيفتك الكريم. تحياتنا لك يا أخ علاء. طبعا نوجه تحية لكابتن سالم، نقول له عاش ايدك على المباراة والبارحة، كان أداء جدا رائع، وبالأخص الكل أشادوا باللاعب سند الحمد لله حتى بالبث المباشر وعلى جهوده وأداء أكثر من رائع. إن شاء الله يوم غد عندنا مباراة ودية نادي الجيش في بغداد. إن شاء الله نتمنى لكم التوفيق. إن شاء الله التوفيق للجميع. إن شاء الله. كابتن علاء. نعم. حدثنا عن موضوع المدرب، يعني متى يوقع العقد الرسمي؟ والله ان شاء الله اليوم يعني الكابتن هارون طريف موجود في التدريب. نعم. راح ينهوا كافه الامور الماليه. نعم. لتوقيع العقد ان شاء الله، يعني وصلنا مراحل متاخره في توقيع العقد. يعني من سيقود دفة النادي خلال اليومين المقبلين؟ شلون؟ النادي من سيقود دفة نادي صلاح الدين الرياضي خلال اليومين المقبلين؟ يعني كان التدريب بقياده المدربين المساعدين كابتن منهل ومحمد محمود خلال هاليومين ان شاء الله. ومدرب الحراسه الكابتن علي ابو تشاي، ومدرب اللياقه عديم. نتمنى التوفيق لكتيبة الأيوبي في قادم المشوار. حدثنا أيضا عن سؤال حلقة هذا اليوم إذا سمعته. الجواب كابتن هوار من محمد. إن شاء الله جوابك يكون موفق يا أخ علاء. إن شاء الله. إن شاء الله. تحياتنا لك يا أخ علاء، وشاكرين اتصالك الناطق الإعلامي لنادي صلاح الدين الرياضي. ونعود إلى ضيف حلقة هذا اليوم الكابتن العزيز سند رعد سليم، ونتحدث عن مواضيع يعني حياتك الرياضية أكيد حافلة بالإبداع والعطاء على النجيل الأخضر. نتحدث عن مشوارك مع نادي الكرخ. بعد نادي الكرخ كانت أي محطة؟ انتقلت من ثم إلى نادي السماوة، كانوا يلعبون دور التأهيلي. نعم. للانتقال لدور النخبة. في أي موسم كان؟ هاي كان موسم 2008 2009. نعم. ومن بعدها استمريت معهم، لعبت موسم الدوري اللي كان 2009 2010. نعم. واستمريت موسم كامل معهم، ومن ثم انتقالي إلى نادي الجيش في عام 2010 2011. دوري درجة أولى كان أم لا دوري النخبة. دوري النخبة. نعم. بعد نادي الجيش؟ بعد نادي نادي الجيش. نعم. انتقلت، جتني دعوة من الكابتن القدير كابتن باسم قاسم، تحياتنا له. نعم. ومثلت من 2011 2012 نادي الشرطة الرياضي. ما شاء الله. يعني خضت مباريات مع نادي الشرطة يعني الفريق الأول؟ نعم خضت معه مباريات، كانت أمام التاجي في التاجي. إذن أيضا بعد نادي الشرطة يعني الأندية بتسلسل يعني؟ أي نعم. من بعد نادي الشرطة اتجهت إلى نادي الكرخ
بقيادة المدرب كريم حسين اللي ملقب كريم قنبل. بعد نادي الكرخ. بعد نادي الكرخ صارت يعني عندي إصابة، فاضطريت إنه أعيد وضع من جديد، ورجعت إلى نادي الجيش. يعني العودة إلى نادي الجيش وثم يعني إلى نادي صلاح الدين بعدين؟ لا، من ثم إلى نادي الحدود مع الكابتن القدير كابتن علي وهاب. تحياتنا للكابتن أبو طيبة. نعم. ومن بعدها إلى نادي النجف مع الكابتن علي وهاب. تحياتنا له. أمين. وكذلك ومن بعدها إلى نادي البحري مع الكابتن عبد الله مورور، ومن ثم استلم كابتن ناصر طلع. بعدها إلى نادي صلاح الدين كانت. أيوة، وبعدها إلى نادي صلاح الدين. يعني في يعني مشوارك مع هذه الأندية يعني، وأيضا أنت اليوم كنت يعني في خضت مصاف الدوري الكروي الممتاز، وأيضا مصاف دوري الدرجة الأولى والدوري التأهيل. اليوم كابتن يعني ما هي المباراة الخالدة في أو الراسخة في ذهنك؟ والله يعني مباراة كنت مع نادي الحدود، كانت ضد نادي الطلبة. نعم. كانت مباراة يعني مرحلة أولى، وكنا محتاجين إنه نثبت وجودنا. إحنا كنا نعم. لاعبين كشباب، وكان نادي طلبة اسم المدرب ولاعبين على مستوى عالي، فكانت لي بصمة بهذه المباراة وتوفقنا بها، وكانت يعني مباراة مهمة بالنسبة لي. المحطة الأبرز لسند رعد سليم مع نادي الحدود. مع نادي الحدود. نعم. يعني ما بين يعني أندية الشرطة، السماوة، أي طبعا، النجف، صلاح الدين. لأن هي كانت اليوم الحدود. أي يعني صحيح، لأن هي النادي اللي أخذت به فرصتي أكثر مع نعم. هذا النادي، وبرزت به طاقتي أكثر. بمسيرتك الرياضية يعني من هو المدرب الذي أنصف سند رعد سليم، ومن هو المدرب الذي غبن الكابتن سند رعد سليم؟ والله هم يعني تحياتي لجميع المدربين اللي أشرفوا على تدريبه، واللي جميعهم نعم. استفادت من كان إن شاء الله إيجابية أو كان إن شاء الله سلبية، بس أكيد الكابتن علي وهاب هو صاحب الفضل نعم. الأول عليه. هم من ثم يعني مدربين كثار هم مروا كذلك، والمدربين اللي ظلموني يعني صراحة يعني هواية. قبل أن نتحدث عن موضوع الظلم، وموضوع لدينا أيضا ناخذ اتصال ونقول له. السلام عليكم. وعليكم السلام والرحمة والبركاته. شلونك استاذي؟ أهلا وسهلا بك. استاذ أنا من تكريت فارس مزاحم. تحياتنا لك يا فارس مزاحم. ومهلي استاذ على مود هاي مالت المعاقين، الدائرة مال المعاقين. أي معاقين بالموضوع؟ ماكو برنامجنا هو رياضي يسلط الضوء على أهم الأحداث والأنشطة الرياضية. شاكرين اتصالك يا أخي. أيضا عود إلى موضوع المدربين الذين لم ينصفوا سند رعد سليم. والله قلت لك يعني المدربين هم ما والله مروا عليها، بس نقول ان شاء الله يعني توفيق للجميع، وهذا حال كرة قدم. اكيد كل مدرب له وجهة نظر. نعم، له وجهة نظر. نعم. اكيد يعني هذا شيء، وانا يعني كلاعب يعني اداة بالملعب، ان كان المدرب بيفكر انه يلعب سند او ما يفكر فهذا له. الحمد لله وشكرا للنادي اللي اكون به، اقدم كل طاقتي لخدمة النادي اللي والاحترام الشعار النادي اكيد. اليوم كابتن يعني أنت والدك حكم دولي سابق. نعم. ومعروف على مستوى يعني مو فقط العراق، حتى على مستوى يعني بقية دول الخليج، أو حتى على مستوى الوطن العربي لما قدم في الصافرة المحلية والعربية أيضا. نعم. نتحدث عن موضوع والدك، يعني هل كان له دور بتنمية طاقاتك؟ يعني طورك، يعني وقف بجانبك في يعني مجالك الرياضي؟ والله طبعا والدي اكيد الداعم الاول الي، يعني هو اللي وجهني لطريق كرة القدم، اني شاف اني عندي طاقة من صغري، نما هاي الطاقة قلت لك من فئة الشباب هاي، بس هو والدي كان اعتبره كان اسمه شيء سلبي بالنسبة لي، لان تدري هسه الوقت صار انه سند بس يلعب قالوا هذا يعني واسطة، يعني واسطة وهيك شيء. وانا الحمد لله يعني والدي ما تدخل بي، يمكن على قد شعره بهذا الشيء، دائما يقول لي انت روح وابرز طاقتك وخلي الناس هم اللي يختاروا. يعني اذا يكون المستوى الفني هو المعيار. يعني اي اكيد المستوى الفني هو المعيار، اكيد. انت اليوم خضت دوري ممتاز ودوري تأهيلي ودوري درجة أولى. نعم. اليوم الفوارق، هل هنالك فوارق كبيرة ام ان دوري ممتاز البعض يقول بان فقط فرق شعبية ومنظم يعني لا اكثر؟
والله هو طبعا اكو فوارق، يعني انت من توصل لمرحله دوري النخبه تلقى يعني دوري عليه اضواء، دوري اهتمامه اكثر، مسلط عليه اعلاميا. مسلط اكيد عليه. من تجي الدوري الدرجه الاولى يعني اكيد هو يسموه دوري المظالم، نعم. تلقى بيه هوايه طاقات يعني مظلومه، يعني تنظيمه طبعا كلش ضعيف، نعم. يعني اكيد من جميع النواحي. يعني مع العلم هواي الدوري الدرجه الاولى بجميع الدول مهتمين بيها، يعني نعم. حيل مهتمين بيها. ليش؟ لان اكو طاقات يعني يعني المفروض تتأهل إلى نعم. أندية محترمة وأندية نخبة. يعني اذا لا يوجد هنالك يعني فوارق كبيره عفوا. طبعا موجودة فوارق، موجودة أكيد موجودة. يعني هل هنالك انديه من الدرجه الاولى ظلمت بعدم التواجد في الدوري الممتاز؟ أي كثيرا والله، هواي يعني أكو أندية انظلمت إن تكون بالنخبة أكيد. كابتن اليوم يعني دوري المؤسسات يعني عفوا انديه المؤسسات هي من سيطرت على الدوري، وبقيه يعني فرق المحافظات كلهم، نادي صلاح الدين، نادي الكوت، نادي الموصل، دياله، كركوك، ويعني وبقيه الانديه يعني ظلمت بعدم التواجد في مصاف دوري النخبه. يعني ما هي الاخطاء الاليه ام يعني عامل التوفيق ام قله الدعم؟ يعني اذا ما هي الاسباب؟ شوف احنا نحكي واقع، كرة القدم حاليا اصبحت في العراق مادية. يعني اللاعب اللي يفكر يروح نعم. النادي اكيد يعني الدعم يكون موجود، المادة تكون يعني شيء مهم جدا. يعني اذا هناك لا يوجد هنالك غبن، اذا اليوم الدعم المالي هو السبب. طبعا اللاعب يفكر بالمادة قبل لا يفكر بهواي امور، قبل لا يفكر اسم النادي او مستقبله وهكذا. إذا نتمنى التوفيق لجميع أنديتنا. متواصلين معكم في حلقة هذا اليوم، ولكن بعد هذا الفاصل. إذا يعني نكمل حديثنا عن موضوع الأندية كابتن. يعني اليوم فوارق كبيرة، فوارق المال ودعم الأندية. يعني اليوم الحكومة تتحمل يعني سبب موضوع الاستثمار هي يعني ضعيف بهذا الموضوع. طبعا هو الأندية هي مرتبطة بمؤسسة. نعم. مؤسسة اتحاد كرة القدم. اتحاد كرة القدم نعم. تابع لوزارة الشباب والرياضة، نعم. وشباب والرياضة تابعة للدولة، فشيء يعني مكمل لشيء. فأكيد بيكون دعم من الدولة تجاه هاي الأندية المو مؤسساتية مثل ما نعم. نقول. أكيد النادي يعني مثل نادي صلاح الدين، نادي مدينة محافظة كاملة، يمتلك جمهور، يمتلك ملعب، فأكيد لازم هذا النادي يحتاج للدعم، وجميع الأندية همين يعني حتى يقدر يكون وينافس ياخذ مكانه الطبيعي بالدوري النخبة. يعني إذا ما الحلول اليوم يعني لتوفير الأموال للأندية؟ يعني الحلول يعني قلت لك هي تصير عراقيل يعني نعم. من جميع الجهات، من جميع الجهات المسؤولة اتجاه الأندية. ورغم انه احنا يعني نمر بصورة عامة وضع البلد تدري، نعم. يعني كورونا وتغير اتحادات ودخول اتحاد جديد، فهاي كلها اسباب. بس ان شاء الله نقول المستقبل امام الاتحاد الجديد انه يرسم طريق او خارطة صحيحة على مود الأندية تاخذ وضعها الطبيعي. متواصلين معكم في حلقة هذا اليوم من برنامج ملعب القيثارة، لكن بعد هذا الفاصل. أكلناهم بالطبع وشربناهم، أكلناهم زحنا وغلبناهم، أكلناهم بالطبع وشربناهم، أكلناهم زحنا وغلبناهم،
محبتنا واعتزازنا لجميع من يستمع ويشاهد إلى برنامج ملعب القيثارة من خلال الموجة 94.1 وكذلك عبر خدمة البث المباشر. ونذكر بسؤال حلقة هذا اليوم: من هو اللاعب العراقي الوحيد الذي شارك وأحرز هدف في بطولة دوري أبطال أوروبا؟ هواتف حلقة هذا اليوم ستكون مهيئة لاستقبال آرائكم ومشاركاتكم من خلال الاتصال عبر الأرقام التالية. للاتصال المباشر أساسيل 077 3551 199 وأيضا عبر الرسائل القصيرة 077 3551 188. ولدينا اتصال، ناخذ اتصال ونقول له. السلام عليكم. وعليكم السلام والرحمة والبركاته. وياك مصطفى الهومي مسؤول ملعب نادي صلاح الدين. نعم مصطفى الهومي مسؤول ملعب نادي صلاح الدين. أهلا وسهلا بك يا أخ مصطفى. اهلا بك اخ مصطفى. كيف الحال استاذ علي وضيفك الكريم؟ تحياتنا لك. اهلا بك. وتحيه خاصه لكابتن سند، حقيقه من اللاعبين الجديين. اشكرك. والموسم الثاني على التوالي هو في نادي صلاح الدين. يعتبر هذا ناديه ان شاء الله. اشكرك. وهو غني عن التعريف. اشكرك استاذ ابن مصطفى. الكابتن بعد سليم. ولك بالمثل. الله يحفظك. استاذ علي، احنا ان شاء الله هذا الموسم جادين بقوه ان شاء الله، والهيئه الاداريه على راسها الاستاذ محمد خليل عثمان جاده في انتزاع احد البطاقتين للدوري الممتاز إن شاء الله. فضل ان شاء الله جهود حقيقه جهود اللاعبين، وايضا يوم امس المدرب الكابتن غني عن التعريف هادي مطنش. ان شاء الله احنا قادرين على كبطل محافظه. حقيقه النادي مجد، ودائما هذه السنه الاداره حقيقه دفعت اموال طائله لسمعه النادي وسمعه هذا الفريق. كل الشكر للكابتن علي وهيب على كل ما قدمه تجاه نادي صلاح الدين. اي نعم، والشكر خاص للكابتن علي وهيب ما قدمه. هاي حال كرة القدم، تدري اليوم يدرب صلاح الدين باكر يدرب الزوراء. هذا المدرب اكو خوش مثل يقول لك المدرب مخلي جونتا ورا الباب. اي اكيد طبعا، يعني هذا في عامل في مجال كرة القدم، هذا شيء موجود. ونتمنى التوفيق ايضا للكابتن هادي مطنش في مهمته المقبله. مصطفى بخصوص سؤالنا ان شاء الله حقيقه مناشده غير استاذ علي. نعم تفضل. نعم، احنا قبل 15 يوم 18 يوم احنا قلت لك انا مسؤول ملعب نادي صلاح الدين. نعم. قبل 15 يوم 16 يوم استاذ احمد فلاح وعدنا ان يطلع على الملعب مالنا. الملعب هو ملعب صلاح الدين، موعد واجهه المحافظه. يعني قلنا له شغله ساعه امال شغله ساعه البلديه تجي ساعه ما تطول في الملعب. فهاي ايضا نريد عن طريق ان شاء الله. يعني سنحاول جميع كادر القيثارة اتصال بالمهندس العزيز، وايضا من اجل ان تصل المناشده والالتفات سريعا. بخصوص سؤالنا كابتن مصطفى، بارك الله بك وشكر خاص اذاعه القيثارة وعلى راسها الاستاذ شيباني العلوي. سمعت سؤالنا كابتن؟ نعم. سؤال الحلقه سمعته؟ لا والله ما سمعته. من هو اللاعب العراقي الوحيد الذي شارك واحرز هدف في دوري ابطال اوروبا؟ احمد راضي. مو من يعني هو مو من الجيل القديم، حتى نقرب لك الاجابه، يعني من الاجيال ما بعد ال2000. ما بعد ال2000؟ نعم. ما بعد ال2000 فوار ملا محمد. ان شاء الله جوابك يكون موفق يا اخ مصطفى. تحياتنا لك وشاكرين اتصالك. نعود الى ضيف حلقه هذا اليوم الكابتن سند. راعد سليم يتحدث عن مشارك مع نادي صلاح الدين الرياض. اول موسم كان نعتقد 2018 2019 أليس كذلك؟ اي نعم، كان 2018 2019 مع الكابتن علي وهاب. كنت يعني من استقطبك؟ يعني المدرب علي وهاب يعني أما الإدارة اتصلت يعني؟ لا أكيد عن طريق الكابتن علي وهاب. كنت أنا قبلها مع نادي الاتصالات. نعم. ومن ثم جرى اتصال بينه وبين الكابتن. على طاري الاتصالات أيضا لدينا ثالث اتصال، ناخذ ثالث اتصال ونقول له. ألو، صباح الخير. صباح النور والسرور. شارك استاذ علي، طبعا احييك واحيي ضيفك الكريم وحيي مستمعين اذاعه القيثارة. حي الله منبعك الطيب يا طيب. وياك المتصل مزاحم العبيدي. تحياتنا لك يا مزاحم العبيدي الوفي المخلص. ربي يحفظك ويطول عمرك استاذ علي. بالنسبه للجواب مالك، نعم، على ما اظن هوار ملا محمد. ان شاء الله جوابك يكون موفق يا اخ مزاحم. وربي يحفظك وتحياتي لك، وان شاء الله من تألق لا تألق بهذا البرنامج. ونتمنى لك التوفيق يا اخ مزاحم.
حبيبي استاذ علي، تحياتي لك. تحياتنا لك وشاكرين اتصالك المتصل الدائم والمتابع مزاحم العبيدي من الارباض. ونعود الى كابتن نكمل حديثنا عن موضوع نادي صلاح الدين واستقطابك الى هذا النادي. اي نعم، قلت لك مع الكابتن القدير كابتن علي وهاب. نعم. اتصل بي وقال لي اريدك معي بهذا النادي، لان النادي له اسمه وتاريخه، وهو هم سبق وممثل اشرف على تدريب نادي صلاح الدين. وأنا صراحة رحبت بالفكرة وجيت لهنا وشفت الوضع، يعني من إدارة الأستاذ محمد خليل، أعضاء الإدارة، إلى جميع الموجودين كجمهور كمسؤولين. يعني شفنا النادي يستحق أنه يخطف أحد البطاقتين للحصول على المركز الأول. إن شاء الله نتمنى التوفيق لنادي صلاح الدين الرياضي. ويانا اتصال ونقول له. السلام عليكم. وعليكم السلام والرحمة والبركاته. أحب أسلم على ضيفك الكريم الكابتن المحترم القدير كابتن سند، وعلى حضرتك المميز الناجح كابتن علي. واضح من نبرة الصوت أنه رئيس رابطة مشجعي نادي صلاح الدين الرياضي الكابتن عمر السماحي. أهلا وسهلا بك. يعني متصلا عزيزا وفيا مخلصا في حلقات هذا اليوم والحلقات أيضا الماضية. على راسي كابتن. احنا اول شيء نحب كرابطه جمهور صلاح الدين نشكر كابتن سند وجميع لاعبين اللي موجودين في السكن لخدمتهم لهذا الشعار النادي ولاجل جمهور صلاح الدين. هذا اللاعبين خدموا النادي بابسط ما يكون. اللاعبين يستحقون اكثر من اللي هسه قاعد ينطون النادي، مو مجامله ولا لانه كابتن سند قاعد. هذول اللاعبين يستحقون اكثر، ولكن هم من كثر حرصهم على النادي ومن كثر غيرتهم على النادي. انا بدي اسال سؤال، يعني عندي فد موضوع للتوضيح. نعم. ليش كابتن نادي صلاح الدين عندما يغير مدرب او يغير لاعب او يطلع لاعب تصير ضجه اعلاميه عليه؟ شنو المقصود بهذا الشيء؟ الاسم اكيد. احب ان افهم من الاعلام او من حتى من الانديه الاخرى، يعني صفحات انديه نزلت انه صلاح الدين غير مدرب وصلاح الدين طلع لاعبين، صلاح الدين مشاكل. احنا لا يوجد مشاكل هناك في صلاح الدين، بالعكس هاي كل الانديه الكبيره، الانديه اللي عندها جماهير، الانديه اللي مشاركه بقوه تصير عندها مشاكل، مدرب يطلع لاعب يطلع، يكون باغلب الانديه ويعرف كابتن سند هو لاعب كثر انديه كثير ويعرف هاي الظروف تصير والمشاكل تصير. صحيح. يعني نتمنى ان نتوحد الصفوف، نتمنى تصافى القلوب، نتمنى هذا الموسم يصبح موسم رائع للمحافظه، الفرق كلها تكون قويه وتصير منافسه. المستفيد الوحيد هو اللاعب من المدينه، ابن المحافظه الشاب اللي هو راح يطور نفسه إذا كانت الدولة قوي. عموري، بخصوص نادي صلاح الدين والضجة الإعلامية، اليوم أكيد نادي صلاح الدين وبطل الدوري العراقي في موسم 82-83، أيضا سبق وأن أشرف عليه عدة مدربين، يعني على رأسهم الراحل عمو بابا، يعني نشأة أكرم، تيسير عبد الحسين، عمار عبد الحسين، ناجد عير، بقية الأسماء شاكر صبار، يعني صالح حميد، نجوم يعني كثيرين ارتدوا شعار هذا النادي. اليوم طبعا هذا النادي كله اسم وإلى تاريخ مشرف، يعني هو صاحب رقم قياسي عندما حصل على الدوري في موسم 82-83 دون تلقي أي خسارة تذكر. نعم كابتن، وعندي توضيح آخر. نعم. هل هو حطول عليك أنا؟ لا بالعكس، الوقت لك. حبيبي، احنا نتمنى من كل الرياضيين في تكريت خاصة وفي المحافظة عامة، بكل جميع الرياضيين في المحافظة ولا صلاح الدين وخدمة صلاح الدين، هذا الشيء ما حد ينكر به. نتمنى الكل يدعم هذا النادي، نترك كل الخلافات على سطحها، نترك انه تتكره شخص او عنده خلاف مع شخص او شيء. هذا نادي الام، نادي الكل. هذا السنة سنة نزول، لازم الكل تتوحد الصفوف، الكل تصير عندنا مبدأ وتصير عندنا يعني شلون غيرة على الفريق. كافي خلافات، كافي نحكي فلان وفلان وهذا ما نريده وهذا لا. هذا النادي نادي الكل، النادي زين، النادي الحمد لله مستقر، ناقصنا صح في هذا المراكز. ان شاء الله الكابتن هذا مطنش، احنا نسيتها ما رحبنا به، وان شاء الله راح نرحب به اكثر. ومن خلال البرنامج جيت احب ان اشكر كابتن علي عقدي، ما قصر، قدم اللي عليه، سوى تشكيله، هذا الشيء مشكور عليه. ونتمنى التوفيق ان شاء الله لمدربنا الجديد وللاعبين كافه، والكادر التدريبي المساعدين كابتن منهل محمد محمود، هذا منقصرين بالفريق، ونتمنى من الشباب ان شاء الله التقديم الاكثر. نشكر اطراءك الجميل كابتن عمر السماحي رئيس رابطه مشجعي نادي صلاح الدين بخصوص سؤالنا كابتن.
ما شكرا. سؤال الحلقة كابتن، سمعت السؤال؟ معروف كابتن هوار هنا محمد يعني. إذن إن شاء الله دخل اسمك ضمن القرعة الشهرية، وشاكرين اتصالك. نعود لك كابتن عن موضوع نادي صلاح الدين واستقطابك من قبل المدرب علي وهاب. نعم. حدثنا عن الموسم الأول مع نادي صلاح الدين. والله الموسم الأول كان يعني موسم مثل ما يقول مثير، وصارت بأمور عديدة يعني. نعم. من ضمنها يعني أمور يعني ما أقدر نتطرق لها، يعني أمور يعني نقول بسيطة مثل ما يقول. خطأ إداري كلف النادي. نعم. نعم، بس الحمد لله والشكر إنه الكابتن سعى على إنه الفريق يصعد وياخذ البطاقة الأولى على الأندية المحافظة، ومثل ما وصلنا يعني وفعلنا هذا الشيء. بس الحمد لله قدر الله ما شاء فعل، إنه مثل ما شفتوا الوضعية اللي صارت واللي صار الموقف. إن شاء الله يعني نتمنى أنه نتفادى الأخطاء الإدارية من أجل يعني تحقيق والوصول إلى الهدف المنشود. يعني اتصال نقول له. السلام عليكم. وعليكم السلام والرحمة والبركاته. عمر بن كريم. أهلا وسهلا بك يا عمر. السؤال مالتك هوار من محمد. إن شاء الله جوابك يكون موفق يا خمر. ممنون. تحياتنا لك، شاكرين اتصالك يا عمور الغالي. ايضا نعود كابتن سند عن موضوع نادي صلاح الدين والاخطاء الاداريه البسيطه، بغض النظر عن الموضوع الاداري، موضوع الموسم يعني موسم الماضي يعني. ايضا نتحدث عن مشوارك يعني والمباريات التي خضتوها. والله يعني مثل ما انتم شفتوا وحضرتوا، الفريق كان بمستوى عالي فنيا. كان الى الكابتن علي وهاب بصمه بالفريق، اعتمد على مجموعة، وهاي المجموعة يعني وفت وكفت بأنه نادي صلاح الدين ياخذ المركز، أي يحصل على البطاقة يعني نقول تأهل. نعم. يعني الحمد لله وشكر. يعني كانت أنه أقدم كل اللي عندي على مود الفريق ومع اللاعبين أكيد مع زملاء اللاعبين، أنه الفريق يطلع بصورة مشرفة أمام جميع الأندية المحافظة. أنت لك صولات وجولات في الملاعب وبأندية متعددة، هل يوجد من صلاح الدين أسماء يعني ممكن نشوفها في الدوري النخبة مع أندية جماهيرية مع المنتخبات الوطنية؟ والله صراحة هسه جميع اللاعبين اللي موجودين من المحافظة أكيد يعني. من المحافظة يعني طاقات شبابية. نعم. إلهم مستقبل صراحة، بس يحتاجون الدعم ويحتاجون الثقة ويحتاجون انه هم يثبتون ذاتهم بنفسهم. نعم. حتى يقدر اللاعب هو مسؤول عن نفسه، انه يريد نعم. يطمح انه يمثل اندية، يطمح انه يقدم اللي عنده. حتى المدرب يقدر يستثمر هاي الطاقة ومن خلالها يتوفق. الموهبة ماذا تحتاج؟ انت اليوم مثلت اندية يعني اندية جماهيرية وايضا اندية من المحافظات، يعني ماذا تحتاج الموهبة؟ الموهبة تحتاج دعم. نعم. دعم من ناس مختصين. نعم. يعني بالرياضة، يعني هي يقول لك اكو مثل معروف يقول لك ان شغلتين ما يلعب بين لا الرياضي ولا الفنان. نعم. يعني هاي موهبة ربانية، بس اكو ناس يعني لها نظرة. نعم. انه الموهبة اللي تشوفها تقدر تنميها وتطورها، يعني حتى اللاعب يقدر يطلع الطاقة اللي عنده. كابتن يعني اغلب لاعبين يعني له طموح، يعني مثلا بتمثيل نادي جماهيري او تمثيل نادي عربي معين او نادي عالمي. انت اليوم محليا يعني ماذا طموحك؟ كان اي نادي تمثل؟ والله هو كل لاعب يعني له طموح. أكيد. حققت الهدف اللي كنت تطمح له؟ الحمد لله وقدرت اوصل يعني المراحل متقدمه يعني. نعم. هم صارت ترى دعوه منتخب الوطني على مدرب على سيد كنعان. اتذكر هذا الامر 2011 2012. نعم. يعني بس صارت ظروف انه هم يعني اكو اخطاء صارت يعني غبن. لا والله مو غبن، يعني من ناحيتي انا. نعم. كان عندي جواز وكانت فتره قليله بوقتها محتاجين يجزون. نعم. العفو يسموها الجوازات الغرب آسيا، وانا نعم. ما كان عندي جواز تأخر بذاك الوقت، فصارت انه استبعاد من جانب هذه الناحية. النادي الجماهيري اللي كنت تطمح له تمثل يعني من النادي هذا الموجود بالعراق؟ والله انا مثلت نادي الشرطة، قلت لك نادي جماهيري ونادي له باع طويل، بس هم يعني ما اخذت فرصتي كاملة بيه اكيد. ومن بعدها يعني طمحت انه امثل
يعني اي نادي جماهيري يعني كان لي طموح، يعني مثل نادي النجف العفو، نادي جماهيري هم كذلك. اغلب الانديه اللي مثلت انت هي جماهير، يعني جماهيرية السماوه، النجف، أكيد. صلاح الدين، صحيح. الشرطه. نعود الى موضوع نادي صلاح الدين الرياضي والاسماء المتواجده في هذا الفريق. اليوم حدثنا عن اخر تدريب، يعني استعداداتكم لدوري المحافظه. والله يعني استعداداتنا احنا لحد ما الكابتن علي وهيب يعتذر من تكملة المشوار كان الفريق يعني ممتاز وفريق مستقر وكنا بس نحتاج يعني بعض المباريات الودية حتى نقدر نمشي بالفريق. بس مثل ما شفتوا حصل انه صارت هاي الظروف وخروج بعض اللاعبين شوية قليلا أثر على مستوى الفريق. بس إن شاء الله الكادر التدريبي الجديد اللي نتمنى له التوفيق كابتن هادي مطنش يقدر إنه يكمل الفريق ويمشي به إلى طريق بعيد إن شاء الله. تحياتنا للقدير يعني هادي مطنش. لكن السؤال يطرح نفسه، يعني قادر بفترة يعني قصيرة جدا إنه ينجح مع نادي صلاح الدين؟ تتوقع؟ والله كابتن هادي مطنش ترى اسم وإلى باع طويل مع الأندية، لكن دوري المحافظة لم يتبقى له سوى 10 أيام. اي صحيح، يعني أكيد هي فترة كل فترة قصيرة حرجة جدا يعني. أكيد والكابتن يعني أكيد ولو ما يدري بها فترة صعبة، بس هو عنده عقل يعني كبير بالتدريب ويقدر بهاي الفترة يلم الفريق يمشي بالطريقة الصحيحة، وإن شاء الله ندخل بالدوري احنا مستقرين. يعني كانت لكم مباراة يوم أمس مع غازي الشمال. نعم صحيح. حدثنا عن مستوى الفريق. والله كانت مباراة جدا إيجابية، يعني بعض اللاعبين ثبتوا وجودهم، ثبتوا جدارتهم. صح أكيد بالفريق أكو نقوصات، يعني قلت لك يعني بخروج اللاعبين، بس مع ذلك يعني قدمنا مباراة جميلة، مباراة جيدة، خطرنا مرمى الخصم. الخصم غزة فريق ممتاز، فريق داخل منافسات الكاس. مع ذلك حرجناهم ووصلنا المرمى أكثر من مرة، وإن شاء الله المباريات القادمة يكون الفريق بأفضل مستوى. الإدارة وفرت الإمكانيات الكاملة لنجاح مسيرة النادي في المرحلة المقبلة؟ شوفوا بكل نادي أكو شغلات إيجابية وشغلات سلبية. نعم. بس الإدارة يعني كلاعبين يعني الحمد لله وشكرا، كمستحقات كأمور يعني موجودة كلها الحمد لله، بس تبقى شغلات بسيطة إن شاء الله الأيام القادمة تقدر توفرها للاعب، يعني إن شاء الله تكون موجودة. أيضا كل التوفيق والاحترام لنادي صلاح الدين الرياضي. نكمل حديثنا في حلقة برنامج ملعب القيثارة، لكن بعد هذا الفاصل. صوت العراقية هتف هاي الأصيلة والشارع، العراقية هتف هاي الأصيلة والشارع، يا بطل ما يكفي هدف جمهورك كتر هاي، صاعد على عناد كل حاقد، صاعد على عناد كل حاقد، صاعد على عناد كل حاقد، صاعد على عناد كل حاقد. انت العراقي مو لعب، وش حقهم يغلبونك، وش حقهم يغلبونك، تصعد على اشتاف الصعب صاروخ. أيضا لدينا بعض التعليقات في مواقع التواصل الاجتماعي. نتابع ماذا يعني يدور في مواقع التواصل الاجتماعي من تعليقات تخص حلقة هذا اليوم من برنامج ملعب القيثارة، مع ضيف الحلقة الكابتن سعد يعني سند رعد سليم. تحياتنا لك يا أحمد عبد الله الجميلي. أيضا تحياتنا لحسين ستار. وافر محبتنا واعتزازنا إلى النجم الكروي لاعب نادي صلاح الدين السابق الكابتن ناجي إدعير من مدينة دورتموند الألمانية. أيضا علاء الزبيدي للتصحيح، أول موسم للكابتن سند هو 2019-2020. أي صحيح. نعم يعني شكرا على يعني التصحيح. وأيضا تحياتنا لحسين ستار، تحياتنا لمصطفى عارف، تحياتنا لحسين جاسم سوادي، بعد تحياتي لك أيضا. تحياتي لك. تحياتنا لعطلة الشمري، تحياتنا للكابتن محمد رعد، وأيضا النور بوجودك يا أخ عطلة
الشمري، وايضا اسماعيل ساطع. اسماعيل يعني يشيد بادائك في مباراه يوم امس. شكرا. يعني ذكر بانه انت كنت افضل لاعب في المباراه يعني. الحمد لله يعني والشكر. بحكم الاداء الفني. نعم. الحمد لله والشكر. صدام العزاوي تحياتنا لك، ويقول الجواب هوار ملا محمد، وان شاء الله يكون جوابك موفق يا اخ صدام. العود الى ضيف حلقه هذا اليوم كابتن سعد سند رعد سليم، يتحدث عن بسؤال يعني بالمحاور الاخيره يعني، المحور الاخير بحلقه هذا اليوم عن موضوع المنتخب الوطني. يعني كيف شاهدت اداءه في الاونه الاخيره؟ موضوع المنتخب الوطني، شوف كنا نحتاج احنا استقرار فني اكيد. نعم. ومع ذلك حصل هذا الشيء مع المدرب كاتانيتش. تبقى هناك بس شغله اللي هي دعوه اللاعبين. نعم. كل لاعبين يعني يثبتون وجودهم بالدوري النخبه ويستحقون تمثيل المنتخب الوطني، خاصة على الأقل يعني المباراة التجريبية، أنه تقدر اللاعب المميز أنه تدعيه لهذه المباراة حتى يقدر يقدم اللي عنده ويفيد المنتخب الوطني. يعني قبل أن نأخذ بتفاصيل عن اللاعبين، نتحدث عن يعني مستوى المنتخب في التصفيات المزدوجة الأخيرة، يعني أمام إيران، البحرين، كمبوديا، أمام هونغ كونغ. يعني كيف شاهدته؟ أيضا في بطولة الخليج. نعم، كان المستوى يعني ممتاز. نعم. ورضى جميع الجماهير أكيد. قدمنا بها نتائج مميزة صحيح. نعم. ضد منتخب إيران أكيد. نعم. وإن شاء الله يعني تدري الفترة القادمة يمكن يكون استقرار أكثر بعد فني أكثر إن شاء الله. قائمة المنتخب الوطني الأخيرة كيف شاهدت الأسماء؟ والله هي يعني نفس الأسماء تقريبا، ما بها يمكن محمد داود هم يمثل إنه المنتخب قبل هذا الشيء. البعض تحدث عن ظلم لمحمد داود، ظلم بتواجد كثير من الأسماء، كرار نبيل يعني أحمد باسل حارس مرمى الشرطة وبقية الأسماء. طبعا. من اللي كان يستحق يتواجد؟ والله يعني وجهة نظرك الشخصية يعني أنا أشوف هسه حراسة المرمى يعني أكو بي صار خلل بسيط. نعم. يعني ما قاعد تصير أكو منافسة حقيقية. منافسة. نعم. هذا شيء مع علم إنه الأخ والصديق أحمد باسل ثبت وجوده في نعم. البطولة الآسيوية مع نادي الشرطة، وكان هو يعني أكثر جهوزية أعتقد. يعني لازم من الإنصاف إنه يكون دعوة المنتخب الوطني. يتم يعني منح الفرصة. أكيد لازم يكون. بقية اللاعبين يعني منو اللي كان يستحق؟ يعني والله يعني هي وجهة نظر يعني بدون أكيد. أي إحراج، يعني بوجهة أكيد. نظر شخصية يعني. أكيد من متابع. أكيد أكو لاعبين والله يستحقون، يعني مدى يخطرون على بالي، بس أكو احنا نشوف بالدوري إنه أكو لاعبين برزوا طاقاتهم واستحقاقهم يكونون مع المنتخب الوطني. بس أكيد المدرب له وجهة نظر، أكيد يبحث عن الاستقرار مع اللاعبين بالتشكيلة، أكيد جزء من هذا الباب. يعني القائمة خلت من وجود أي لاعب مغترب. المغتربين يعني غبنوا أم يعني الموضوع هي رؤية فنية؟ هو مو غبن، بس قلت لك كل مدرب له نظرة. نعم. اتجاه اللاعبين. يمكن بالوقت الحالي بدأ يفكر بالمغتربين، يعتمد على اللاعبين المحليين. ما أعرف احنا نحتاج أكو أسامي مغتربين والله المفروض تستحق. يعني مثلا أسامة رشيد في نادي سانتل كلارا يعني خامس الدوري البرتغالي. نعم اسم في الدوري السويدي أكيد يعني جستن ميرام أكيد يعني جيلوان حمد، يعني كثير أسماء. مهم يكون موجود مع المنتخب الوطني جستن ميرام. بس قلت لك كل مدرب وله وجهة نظر بهذا الشيء. نتحدث عن موضوع الاحتراف للاعبين اليوم، كيف وجدت هذا الأمر؟ يعني المال سبب، يعني اليوم يعني لم نستطع أن نشاهد مثلا لاعب في أوروبا على غرار. الجزائريين، اللاعبين المصريين، يعني من المغرب، من بقية الدول يعني العربية المتقدمة. يعني شوف اللاعب العراقي يكون مميز من جميع اللاعبين الخليجيين، عنده طاقة يقدر يوفرها بأي دوري يقدر يلعب. ودليل ذلك احنا شفنا الكابتن علي عدنان انه ثبت وجوده بالدوري الإيطالي. نعم. ومن ثم سمع الدوري الأمريكي. احنا يحتاج لاعبنا إلى صبر. نعم. بالاحتراف. يعني المادة يعني على قولة الراحل الله يرحمه الكابتن أحمد راضي. نعم. قال اللاعب لا يفكر بالمادة، يفكر انه يطور نفسه ويثبت وجوده، المادة هي تجي بعدين. إذا حدثنا عن اليوم من هو أبرز لاعب محترف عراقي شاهدته؟ أكيد هو علي عدنان، يعني هو أبرز لاعب محترف، يعني هو اللي لعب أكثر من دوري ودوري عالمي. نعم. يعني اليوم ممكن المال يعني سبب، يعني اليوم إنه يكون يعني المال أصبح يعني إغراء، يعني إنه طبعا. يتوجه إلى قطر إلى الإمارات طبعا. على حساب أندية أوروبية، يعني مثل ما شاهدنا من مهند علي يعني اليوم يتكلم. صحيح المادة لعبت دور مهم
بهذا الجانب يعني أكيد. نتمنى التوفيق لجميع لاعبينا وانتخاباتنا الوطنية، وأيضا إلى نادي صلاح الدين الرياضي وبقية أندية المحافظة في مشوارها المقبل في معترك دوري المحافظة منها إلى دوري الدرجة الأولى. الكابتن سند رعد سليم، شرفتنا بتواجدك الكريم ضيفا عزيزا مكرما في حلقة هذا اليوم. شكرا وتقديري لإذاعتكم المحترمة على حسن الاستضافة، وأتمنى لكم التوفيق والنجاح الدائم إن شاء الله. إلى هنا أحبتي مستمعين ومتابعي راديو القيثارة تكريت نصل إياكم إلى ختام حلقة هذا اليوم برنامج ملعب القيثارة. نأمل أن نكون قد وفقنا في نقل حلقة تنال رضاكم وإعجابكم. يتجدد الموعد يوم الأربعاء المقبل وبنفس التوقيت. إلى ذلك الحين دمتم في أمان الله وحفظه.